الولادة الخوت كيف ما وعدتكم، كيف ما كتشوفوا هنايا كيفاش غنكون هكا وغادي نولي هكا، كلشي غتشوفوا في هذا الفيديو هذا. يلا نبداو الفيديو ديالنا على بركة الله. هنا الخوت كنت كنصور vlog عادي، بغيت نشارك معكم العشية كيفاش غادي ندوزها. كيف ما كتشوفوا خارجين انا وراجلي ناشطين فرحانين، ما على باليش باللي راني غادي نولد. ما كتشوفوا الخوت خرجنا تتبرد الحال شوية، كانت عندنا واحد الحرارة ما نعاود لكمش. المهم تعشينا على برا كيف ما كتشوفوا، انا ناشطة وفرحانه، ما عارفاش باللي هو هذا النهار هو اللي غنولد فيه. خرجنا تمشينا شوية كيف ما كتشوفوا، الجو تبرد شوية منين ظلام الحال. المهم ما سخيتش كاع ندخل للدار، والله ما سخيت. كيف ما قلت لكم خوتي والله العظيم جاتني واحد الطاقة سبحان الله. واش اي وحده كتقرب تولد كتجيها الطاقة هذه؟ ما بغى يجيني نعاس، ما جاني عيا، مولفه غير كنتمشى شوية كنعيا وهذا، وعرفتي هذا النهار سبحان الله ما جاني لا عيا لا حتى شي حاجة. المهم انا راه تقريبا 1:30 ديال الليل وانا ما باغاش نرجع كاع للدار. المهم منين رجعنا للدار مع 2 الليل بحال هكاك، المهم ناض مع 4 ديال الليل، ناض لي شوية د الحريق في كرشي ونزلوا معايا شي قطيرات بويض. اليكسي خاف، وهنا شدينا الطريق للطبيب. ملي شدينا طريق الطبيب الخوت شدوني، قالوا لي هذاك الماء ديال الولادة، ولكن الوالدة ما مفتوحاش. راقبوا لي دقات القلب ديال الجنين وطلبوا من اليكسي يجيب لي ال sac ديال الصغيور اللي فيه الحوايج ديال الصغيور. انا صباح الصباح وجابوا لنا الفطور كيف ما كتشوفوا، وجات عندي الطبيبة قالت لي الموعد اللي كنا programmين انه باش غنديروا لك داك الحريق اصطناعي غادي نديروه غد، ما غاديش نديروه في داك النهار اللي اتفقنا عليه، غادي نديروه غدا. لذلك دابا خصك تمشي ترتاحي وتعطي الراحة لراسك. المهم هنا الخوت صورت لكم رجلي، عرفتي تنفخوا لواحد الدرجة ما نعاودكمش، ما بقيتش كاع كقاده نمشي عليهم وكيحرقوني بزاف بزاف بزاف. ولكن سبحان الله une fois ولدت يعني تفشوا automatiquement تفشوا سبحان الله يا ربي. هنايا الخوت لا غدا في الصباح، المهم جات الفرمليه دارت لي les analyses. هنا déjà داروا لي داك حريق اصطناعي، مازال الحريق ما كاينش. كنهضر مع اليكسي عادي، فرحانة ضاحكة، ولكن داكشي اللي غادي نعيش من بعد اكفى الساعة في الجحيم. عمري ننسى داك الحريق الخوت، واحد الحريق ما نعاود لكمش كيفاش داير. ممكن عندي واحد الحريق ما كيستحملش، ما استحملتوش، طلبت مني نتمشى حيت واخا هاد الحريق هذا كامل الوالدة مازال مسدودة. المهم تمشيت واخا هكاك ولا تقلبتني الوالدة مازال مسدودة. المهم طلبت مني انني ندخل لهاد ال baignoire هذا كيف ما كتشوفوا ونسترخى فيه زعما باش الوالدة تحل، ولكن مع الحريق وداكشي ما كاين لا استرخاء لا حتى شي حاجة. واخا الخوت درت هادشي كامل، كنت محلولة غير 3 سنتيم صافي من 6 الصباح حتى 4:30 العشية والوالدة مازال مسدودة صافي. لذلك دخلوني عملية، دخلوني césarienne urgente، درت العملية مستعجلة والحمد لله كلشي داز على خير وبخير. هنا كيف ما كتشوفوا الوليد عطاوه لراجلي حيتاش انا كنت دايخه، والحمد لله كيف ما كتشوفوا هنايا الصهير ما كنت كنقدر لا نتحرك لا حتى شي حاجة، راجلي هو اللي كيقابلو. صراحة تعذب معايا، الله يخلينا رجالاتنا. الصراحة احسن حاجة في هذه الغربة هو يكون عندك راجل كيحس بيك وواقف معاك في الوقت الضعف ديالك. انا مسكين صافي راه 3 ايام على التوالي ما كينعش الليل، نهار كيصاوب الوراق كان مسكين KO. عرفتي شنو هي KO؟ عرفتي هنا كنوضو راه الصغيور كيبكي، كنقول له اليكسي اليكسي هو ناعس. سالي صونيت على الفرمليه مسكينه هي اللي جات قبلاته. هنا زادوني الدم الخوت حيت كان عندي فقر حاد، زادوني الدم قبل الولادة ومن بعد الولادة. هنا منين خرجت صيفطات لي جارتي ساره هي وماماها الله يكثر خيرهم، هاد الرفيسه هذه الصراحة جات بنينه، وشكرا لفاطمة زهره وماماها حيتاش حتى هما جاو لعندي. والصراحة كلشي صراحة وقف معايا في هاد الفترة هذه بحال لي ماما راها معايا. ما ننساش كذلك عكوستي اللي صراحة دارت كثر من جهدها بحال لي ماما راها معايا، وشيخي وراجلي كنشكرهم بزاف بزاف. ودابا غادي تعرفوا السبب علاش كنت وليت في هذه الحالة هذه. الخوت قيح لي الجرح 3 ايام رجعت بعد les urgences حيت الجرح تقيح لي وكان عندي واحد الحريق ما نعاود لكمش. عطاوني des antibiotiques وداروا لي هاد الثلج هذا ومنعوا عليا انني نرضع ولدي. ودابا لحد الان كنعطيه القرعة وتوحشتو بزاف بزاف بزاف. لذلك راجلي كيف ما كتشوفوا جابولي. اصعب حاجة هو ان يكون عندك وليدات وتكون يعني تكون في الطبيب، هذه هي اصعب مرحلة. الله يخليكم وليداتكم ويعطيكم صحتكم ويسهل على اي وحده محرومة واي وحده حامله، الله يفك وحيله على خير. هنا كيف ما كتشوفوا وليت على خير وبخير، وبغيت نقول لكم كنبغيكم بزاف، وشكرا على الدعوات ديالكم، شكرا les commentaires الزوينين ديالكم. ما تنساوش like و commentaire زوين، و bye bye عليكم.